Donc كيف كتلاحظوا معايا، donc تقريبا هادي راه هي هادي، donc يكونوا نفس الكتله. Donc حتى هنا حتى واش لاحظتيها ولا لا؟ السلام عليكم ورحمة الله، صحاب أولى بكالوريا، كداير؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ أموركم مزيانة؟ مرحبا بكم، فيديو جديد ودرس جديد، وخاصة درس ديال barycentre، يعني المرجح في المستوى. Donc بالنسبة لهذا الدرس هذا حاولوا أنكم تنتبهوا معايا مزيان، علاش الدرس هذا اولا في هذا الفيديو بالضبط غنشرح لكم ال cours بال détail ديال les détails ديال les détails، صافي. Donc باش بلا ما نطولوا في المقدمة بزاف، عندنا اول حاجة barycentre de deux points pondérés. Donc كنصيحه حاول انك تتبع معايا مزيان في هاد الفقرة هادي، barycentre de deux points pondérés، حيت بكل بساطة الا فهمتيها معايا غتفهم حتى ديال 3 points pondérés، غتفهم حتى ديال 4 points pondérés، حيت بكل بساطة نفس هادشي اللي كتبتو لك غادي تعاود هو نيت نفسه. ان غادي نحط لك 2 points، الاخرى غادي نحط لك 3 points، وفي الاخير غنحط لك 4 points، ونفس الحاجة اللي قلتها غنبقى نعاود فيها، صافي. Donc شوف، غير تبع معايا بشويه، غنحاول نشرح لك هادشي ب les détails، بعربيه، بفرنسيه، وغادي ناخذ واحد المثال باش هكا تفهمني، ونحاول هادشي نشرحه لك. واحد القضية قبل ما نبدا الفيديو، فراه غنحاول نشرح لكم هاد القضية هادي ونخدموا فيها امثله، وهاد العلاقات كاملين اللي غنكتب لك من القدام، هاد العلاقات كاملين اللي غنكتب لك من القدام كاملين غادي نمونطري عليهم، حيت هادشي راه ساهل، فقط كنستعملوا relation de Chasles، vecteur opposé، donc علاقة شال متجهة منعدمه. مثلا عندك واحد la vecteur، par exemple مثلا la vecteur A راه هي اش؟ راه هي la vecteur nulle. مثلا la vecteur BB هو اش؟ هو la vecteur nulle. Alors هادشي كامل غادي نوري لكم منين جبناه. Donc تكونسونطرا معايا. الا كنت باغي زعما شي فيديو غير كيجي نيشان كيحط لك القواعد وكيبدا يخدم، donc راه طلع الفيديو، صافي. Donc حنا هنا باش نفهموا هادشي منين جبناه وبزاف د الحوايج، صافي. Donc غير ركز معايا، غنمشيو ان شاء الله ب les détails، صافي، مزيان. Donc قال لك اول حاجة barycentre de deux points pondérés واحد واحد، انت قرا معايا، soit A un point، donc عطيني A واحد le point كيف ما كانت، et alpha un réel non nul. Donc alpha واحد ال réel اللي كيفاش داير؟ Non nul، donc يساوي اي رقم، 5، 10,000، ناقص مليار، المهم انه كيخالف ليا zéro، مزيان. Alors هاد ال couple هذا، هاد le couple A alpha، A هي هاد le point ديالي، donc النقطة ديالي، وهاد الفا هذا واحد ال réel اش كيتسمى لك؟ S'appelle un point pondéré. Donc بكل بساطة واحد le point pondéré الا درنا واحد le point ديالها، وهاد الفا تيكون هو ال poids، donc هو اش؟ Donc هو الوزن ديالها. دابا نشرح لك هادشي. دابا هنا غيجي في بالك واحد السؤال، غتقول لي الا قلتي لي بان هذا هو ال poids ديال من؟ ديال A، متفق معاك. وهنا قلتي لي ان alpha un réel non nul، انا تقول لي في ال physique الوزن ديما تيكون positif، donc هنا خاصك تكتب un réel strictement positif. غنقول لك عندك الحق، ولكن شوف هاد السؤال هذا انت خليه عندك، غنشرح لك واحد القضية وغادي نجاوبك على السؤال ديالك، صافي. دابا حاليا خذ معايا حاجة وحده، ان هاد ال couple هذا A وال poids ديال الفا اش كيتسمى لي؟ هادي هي le point pondéré، صافي، مزيان. واحد جوج. دابا لا ندخلو دابا الدرس ديالنا وركز معايا. المهم انا باقي بزاف ديال les propriétés على حسب l'espace حتى انا باغي نشرح لكم، donc غنقلب عاوتاني السبوره ونكمل الشرح، صافي. و barycentre ديال 3 points pondérés و 4 points pondérés غنزرب فيهم شوية حيت نفس الحاجة غتعاود بطبيعة الحال. شوف، غيبقاو شي حوايج في الدرس غنديروهم في التمارين، صافي. Donc بالنسبة للتمارين غيكونوا ان شاء الله خمسة ديال الفيديوهات خاصين بالتمارين، كل فيديو فيه تمرين، جوج منهم sciences maths وثلاثة sciences ex، صافي، مزيان. شوف معايا، قال لك barycentre de deux points pondérés soit، donc هاد الرمز هذا كيتقرا sigma، soit sigma. Donc عطينا deux points كيف كنلاحظوا، le point A و le poids ديالها الفا، و le point B و le poids ديالها bêta. Donc هذا اش كيتسمى ليه؟ كيتسمى ليه un système pondéré. Un système pondéré tel que، donc القضية ضروريه. دابا نوريكم حتى هي علاش. هيا انا نكتبها هنايا، دابا نوريكم حتى هي علاش. Donc alpha plus bêta différent à zéro. دابا نشوفوا علاش. Donc هادشي خصو يكون ضروري. انا الا شديت الوزن ديال هادي plus الوزن ديال هادي، خصو يكون كيخالف zéro. كنت خدام في 3 points، الوزن ديال الاولى plus الوزن ديال الثانية plus الوزن ديال الثالثة خصو يكون كيخالف zéro. خدام في 4 points، الوزن ديال الاولى plus الوزن ديال الثانية plus الوزن ديال الثالثة plus الوزن ديال الرابعة خصو يكون كيخالف zéro، صافي. Donc هادشي بكل بساطه، الا فهمتي معايا 2 points غتفهم 3 points، 4، صافي سالي. قال لك le barycentre du système pondéré، donc le barycentre ديال هاد ال système هذا sigma est le point G. Donc بكل بساطة واحد le point G. مال هاد le point G؟ كت vérifier واحد القضيه، اما هي ان alpha، donc le poids ديال le point A fois la vecteur AG plus bêta fois la vecteur BG كي est égal اش؟ كي est égal la vecteur nulle. هاد القضية دابا نشرحها لكم حتى هي مزيان. Et on écrit donc الا كان G هو le barycentre ديال ال système هذا sigma، alors كناخذ هي alpha fois la vecteur AG، ياك، plus bêta fois la vecteur BG كي est égal اش؟ كي est égal la vecteur nulle. Donc الا كانت عندي هادي كنقدر نكتبها على شكل اش؟ نكتبها على شكل et on écrit، هادي كتكون في التمارين. Donc G كتساوي ليا barycentre، donc اختصار ديال barycentre هي BAR. Donc barycentre ديال اش؟ ديال هاد ال système هذا اللي عندي واللي فيه deux points، حيت حنا يلاه خدامين في deux points. Le point الاولى A، le poids ديالي اللي هو الفا، و le point الثاني هي B، و le point ديالي هي اش؟ هي bêta. Alors دابا نحاولوا نفهموا هادشي. Alors دابا ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. دابا par exemple غناخد، donc هادي كتسمى traiteur. المهم هادو غادي يعرفوهم صحاب calisthenics، صحاب الرياضه. المهم شوف معايا، وغادي ناخد هاد العود هذا، صافي. Donc هو باش غادي نقلب على التوازن. دابا الا سولتك، انت ركز معايا. دابا انا عندي le point A، هاي le point A، وهنايا اش؟ وهنايا le point B، مزيان. دابا السؤال، دابا الا قلت لك فين نقدر نحط هاد العصا هادي بحيث يكون عندي التوازن ما بين هاد الكتلة وهاد الكتلة هادي؟ Alors لاحظ معايا، par exemple الا حطيتها هنا، لاحظ الشا طاحت. الا حطيتها هنا طاحت. بكل بساطة تقول لي هادي سهله. Donc يكفي انني نحط هادي فين؟ في الوسط ما بين A وما بين B، donc في ال milieu ديالها بحال شكل الميزان. Donc غادي نجيو وغادي نحطها هنايا tout simplement، شاف. Donc هنا الدراري اش كنلاحظ؟ ان التوازن او لا النقطه، لاحظ النقطة فين تيكون عندي التوازن ما بين هاد le point A و le point B هي اش؟ هي هاد النقطة هادي. Donc par exemple شوف، هادشي غادي نمثل لكم هنا باش تفهموني. مثلا هادي هي le point A par exemple، ياك؟ وهادي اش؟ وهادي هي le point، هادي هي le point B، مزيان. دابا واحد القضيه، شوف، غادي نمسح هادو. شوف واحد القضيه، شوف معايا. دابا هاد le point A عندها واحد الكتله، متفق معايا ولا؟ مثلا حنا نقولوا par exemple، نقولوا حنا par exemple 1 كيلوغرام، ياك؟ Donc اش؟ Donc هنايا عندي le point A وعندي le poids ديالو، ونقول ان نفس الشيء. Donc كيف كتلاحظوا معايا، donc تقريبا هادي راه هي هادي، donc يكونوا نفس الكتله. Donc حتى هنا عندي اش؟ عندي واحد le point B و le poids ديالها واحد. Alors دابا الا قلت لك فين غادي يكون عندي، يعني اللي هي ديك النقطة اللي كنا لقيناها، donc فين نقدر نحط هادي باش يكون عندي التوازن؟ Donc الا درت بحال ما هكا، donc segment AB، ياك؟ Donc فين غيكون عندي التوازن؟ بكل بساطة غتقول لي اش؟ غتقول لي راه هو ال milieu. هو اش؟ هو ال milieu. Alors لاحظ معايا هذيك النقطه، شوف بحال دابا ديك النقطه، دابا نشوفوها، راه كتبدل على حسب le poids ديال A و le poids ديال B. الا كانوا بحال بحال كتكون في ال milieu. Alors هذيك le point اللي كتقول لي فين عندك التوازن ما بين A و B، هذيك هي اللي كنسميوها لك G. Donc بكل بساطة هذيك هي اش؟ هذيك هي G. Donc هي هذه، donc هذه هي le point G qui vérifie. دابا نشوفوا هاد القضية هادي. Alors دابا لاحظ معايا، دابا باش تفهموا هادشي مزيان، الا مشينا في هاد الجهة هادي، شكون هو هاد la vecteur؟ هاد la vecteur هو كيبدا ليا من G وكيسالي ليا عند A، donc هو la vecteur GA، متفق ولا لا؟ مزيان. وشكون هي هاد ال G هادي؟ Donc. كنبدا ب G وكنمشي لعند B. Donc هو le vecteur اش؟ Donc هو le vecteur GB. مزيان. عندنا واحد القضيه، شنو غادي تقول لي؟ غتقول لي عبد الجليل ان هاد deux vecteurs كيمشيو فاش؟ في نفس المستقيم، في نفس المستقيم وعندهم نفس المنظم. اذا عندهم اش؟ عندهم نفس الطول. Donc هاد المسافة هي نفس هاد المسافه. علاش؟ حيت بكل بساطة راه G راه هي le milieu du segment AB. مزيان. ولكن غتقول لي واحد القضيه، اما هي ان هادو وحده غادي لهاد الجهه، وحده غادي لهاد الجهه. Donc عندهم اش؟ عندهم منحيان متعاكسان، donc عندهم deux sens opposés. Donc غتقول لي نقدر نستنتج بجالي ان le vecteur GA plus، donc الا شديت هذا وزدت عليه هذا يساوي شحال؟ بما انهم عندهم sens opposé، donc اش يساوي ليا؟ Vecteur nul. متفق ولا لا؟ مزيان. واخا، شوف معايا، normalement هادي دابا نشوفو من بعد. Donc غنكونو هادي ضربناها في واحد وهادي في واحد. Donc le poids ديال A راه هي واحد، le poids ديال B هي واحد. Donc هي اش؟ Donc هي واحد واحد. وشوف معايا، donc vecteur opposé، donc الى عندك le vecteur AB هو ناقص le vecteur BA. متفق ولا لا؟ متفق. Donc الى عندك le vecteur GA، ياك؟ Donc هو اش؟ Donc هو ناقص واحد fois le vecteur، donc قلب لي هادي le vecteur AG، وانا ناقص خرجت حيت قلبت هاد le vecteur. نفس الشيء بالنسبة لنا، ناقص le vecteur، donc واحد fois le vecteur BG qui est égal اش؟ Qui est égal vecteur nul. Donc هنا غادي نعمل بواحد اشارة ناقص. لاحظ معايا، غنعمل بواحد اشارة ناقص، وهاد ناقص غنضربها هنايا. Donc ناقص fois le vecteur nul راه هي le vecteur nul. وبالتالي غادي نستنتج اش؟ ان le vecteur واحد fois le vecteur AG plus واحد fois le vecteur BG ما هو الا اش؟ ما هو الا، عفوا، vecteur nul. وبالتالي هادي donc هذاك le point G هي اللي كت vérifier ليا هاد القضية هادي. لاحظتها؟ دابا نمشيو بشوية بشويه. دابا هادي فهمتيها معايا مزيان، وغنشوفوا من بعد انه اش؟ الا كان le poids ديال A كيساوي ليا le poids ديال B، donc في هاد الحالة هادي غادي يولي تسمى ليا isobarycentre. Donc هذيك le point G غتكون في ال milieu du segment AB. شوف، غتبدا بشوية بشويه، كنحب بلاصة تخرج فاهم. حيت علاش؟ حنا غنفهمو، ماشي غادي نجي نقول لك صافي كذا كذا كذا. واللي بغى زعما نجي نيشان قاعده، فهمتي، عطا الله الفيديوهات. المهم غير باش انا نبقى مرتاح وصافي. عاد تبدا معايا. دابا نصاوبوا القضية شويه. شوف معاه، دابا هادي عندهم اش؟ عندهم نفس الكتله. Donc هنايا عندهم نفس الكتله، donc باينة ان هاد le point G فين غادي تكون؟ غتكون في ال milieu. متفق معايا ولا لا؟ Donc اش؟ الا لاحظتي معايا، باش نقرب لكم شوية الكاميرا، شوف انت هنايا عندنا بالضبط هاد le point هادي، ياك؟ هاد le point، donc هنا فين تيكون اش؟ هنا فين تيكون ال milieu. لاحظتيها ولا لا؟ هنا فين تيكون ال milieu. مزيان. Alors دابا غادي نشوف واش الا زدت شي كتلة هنايا واش غادي يبقى عندي في نفس le point ولا لا. Par exemple، انت لاحظ معايا، الا حطيت هذا هنايا، الا حطيت هاد ال stylo عنده واحد الكتله، وبالتالي الكتلة اللي تكون هنايا كبر من الكتلة اللي غتكون هنايا. وبالتالي لاحظ معايا، المهم هادشي راه باين، الا حطيتو هنايا فراه هادشي غادي يطيح. لاحظتها؟ الميزان بدا كيتخربق. الا حطيت عاوتاني شي حاجة بحال ما هكا، لاحظ لاحظ، donc هذا كيهبط لتحت. Par exemple، الا حطيت هادي هنايا، donc اش؟ Donc هادشي غادي يطيح. لاحظتيها ولا لا؟ حيت بكل بساطة ما بقاش هادي التوازن. هادشي حنا راه عارفينه في physique، شي حاجة اللي اش؟ شي حاجة اللي بسيطه. Alors دابا سؤال، قبل ما نعطيكم السؤال غادي نزيد نوضح لكم واحد القضيه. الا خديت هنايا، donc هنايا جمعت ربعه السيلوات، شوف معايا، الا حطيتو من هنايا راه شي حاجة باينة ان الوزن غادي يولي، الوزن هنايا غادي يولي كبر من الوزن اللي كاين هنايا، وبالتالي ما غاديش يبقى عندي توازن. دابا السؤال ديالي هو كيفاش واخا الوزن اللي كاين هنايا يكون كبر من الوزن اللي كاين هنايا، ياك، وبشي طريقه نحرك هاد la masse هادي ويبقى عندي توازن؟ Donc لاحظ معايا، دابا فاش حطينا هادي هنايا وحطينا la masse في هاد النقطة هادي اللي وريتها لكم، ما بقاش عندي توازن. Donc لاحظ شنو غادي ندير، لاحظ. المهم هادشي كامل باش تفهموني. شوفوا معايا الشباب شنو وقع. لاحظتها؟ واش لاحظتها ولا لا؟ شوف، واخا ماشي نفس الوزن، واخا الوزن اللي كاين هنايا كبار من الوزن اللي كاين هنايا، alors اش هذيك le point G، ياك؟ donc هذيك النقطة فين تيكون عندي التوازن ما بين هاد le point A و le point B، لاحظ قربات لاياش؟ قربات le point A. donc قربات اللي عنده وزن اش؟ قربات اللي عنده الوزن، وزن كبير. alors باش تفهموني اكثر غادي نقرب لكم هادشي. donc لاحظ معايا le point G في الاول كانت هنايا، وكيفاش حطيت الوزن هذا. donc الا زدت هاد الوزن هذا le point G قربات ليه بواحد شويه، وبالتالي ديك le point G ولات اش؟ ولات هنايا. alors الشباب انا عاود نمثل لكم نفس القضية اللي هنايا باش هكايا تفهموني. par exemple donc المهم راه واخا المقدمة جات طويلة بزاف. alors نفس الشيء. donc انا غادي ناخذ مثلا واحد le point A مثلا par exemple، قلنا اش؟ قلنا واحد le point B. alors لاحظ معايا هنايا، donc هادي واحد le point A، واحد le point A، واحد le point B. لاحظ معايا فاش زدت هادي هنايا، بطبيعة الحال الوزن اللي كاين هنا غيولي اش؟ غيولي كبار من هنا. alors لاحظ معايا par exemple عندي واحد segment AB هادي، ياك؟ مثلا حنا نتخيلوها غير بحال ما كاين شي حبل ولا اي حاجة كيف ما كانت. donc لاحظ معايا هنايا le point او le point ديال A نقولوا par exemple كان هو 3 فاش زدت دوك السيروات، و le point B نقول حنا le point ديالها بقى اش؟ بقى هو 1. واش G غتبقى في ال milieu؟ بطبيعة الحال لا. donc كيف شفنا راه قربات لاياش؟ قربات ل A. نقولوا حنا par exemple، نقولوا حنايا par exemple G جات هنايا، ياك؟ مثلا نقولوا حنا اش؟ نقولوا حنا G جات هنايا. donc قربات النقطة اللي عندها اش؟ اللي عندها وزن اكبر. donc الا جينا نشوفوا شكون هي هادي، هادي هي la vecteur GA، متفق معايا ولا لا؟ مزيان. وشكون هي هادي؟ هادي tout simplement هي اش؟ هي la vecteur GB. مزيان. donc هنايا ما غاديش تقدر تقول لي انه la vecteur GA، ما غاديش تقدر تقولها ليا plus GB انه كيساوي ليا vecteur N، ما غاديش تقدر تقولها ليا. علاش؟ حيت بكل بساطة هادي ماشي قد هادي. ولكن الملاحظة اللي خاصك تلاحظها معايا، ولانه لاحظ الا شديت هادي وزدت عليها نفس المسافة هنايا وزدت عليها نفس المسافة هنايا، شنو غنلاحظ؟ ان نفس المسافة اللي غتكون هنايا قد هادي، قد اش؟ قد هادي. donc الى هادي ضربتها في le poids ديالها، donc كيف كنلاحظوا، donc 1 2 3، donc ضربتها فاش؟ في le poids ديالها، donc كتولي عندك 3 fois la vecteur GA plus GB qui est égal اش؟ qui est égal vecteur اش؟ vecteur nul. وبكل بساطة فراه هادشي غير vecteurs opposés. donc هنايا انا نعمل بواحد الناقص، حتى انا بواحد الناقص، انا نعمل بها نضربها في الناقص، على قبل ان 3 fois la vecteur AG plus BG، donc انا كنضرب في واحد، donc le poids ديالها حيت هو واحد، qui est égal vecteur nul. وهادي هي هادي. alors لاحظ معايا دابا درنا امثلة كذا كذا، الحياة جميلة. دابا غنعطيو دابا en général. دابا نعطيو اش؟ نعطيو en général. عندك واحد le point A و le poids ديالها الفا، عندك واحد le point B و le poids ديال اش؟ هو اش؟ هو bêta. alors عندي واحد le point G، donc كاينه واحد le point G كي vérifie هاد القضية هادي واللي هي الفا، كيف كنشرح لكم. donc alpha fois la vecteur AG plus bêta fois la vecteur BG qui est égal vecteur nul او لا. donc هادي راه هي هادي، donc alpha fois la vecteur GA plus B fois la vecteur GB. هادي اش؟ هادي هي هادي. غير هو انا الله يرضي عليك شوف معايا، انا كنحط A عاد B، انا كنحط G G. donc انا ما ديرش ليا alpha fois la vecteur AG plus bêta fois la vecteur GB، لا، soit هادي soit هادي، بدا ب G، بدا ب G، ولا انا بدا اش؟ بدا بدوك les points اللي عندك. alors دابا غادي نكونوا فهمنا تقريبا منين جبنا هاد القضية هادي، صافي. دابا مزيان ياك. Alors لاحظ معايا دابا، القضية تقريبا بدات شوية كتوضح، ياك؟ Alors هذوك le point G هي اللي كنا كنوريوها لكم تماك et on écrit H، donc G هو ال barycentre ديال هاد ال système هذا اللي فيه deux points A alpha، B H، B bêta. لاحظ معايا هنايا واحد القضية اللي مهمة بزاف، انه خاصني نعرف كيفاش نرسم بحال شكل دابا في هذا le cas هذا. المهم انا عطيتكم تقريبا غير مثال، هادي هادي هادي، بقيت كنحرك في هذيك العصا وفي الاخر لقيت G فين كاين، ولكن بالرياضيات خاصني نخرجها، خاصني نخرجها. Donc supposons que مثلا افترض معايا ان عندي واحد deux points، او قال لك رسم لي استاذ، شوف، قال لك رسم لي G اللي هو اش؟ اللي هو ال barycentre ديال le point A مثلا، نقولوا حنايا عندي جوج، و le point مثلا B، le point ديال مثلا هو اش؟ هو واحد par exemple. Alors شكون هي هادي؟ دابا حنا واضحين بلي ان هاد القضية هادي هي هاد le point G كي vérifie هاد القضية نيت نفسها. Donc هي اش؟ Donc on a 2 fois la vecteur AG plus واحد fois la vecteur BG، donc كنضرب في le poids ديالها، ها هي، qui est égal vecteur nul. Alors لاحظ معايا ان اشنو كندير؟ ان كندخل غير علاقة الشار. لاحظ معايا، ديما فاش كتبغي ترسم شي حاجة دخل غير علاقة الشار وغادي تخرج لك. بحال شكل دابا انايا par exemple مثلا هنايا غندخل علاقة الشار A، donc car rappel، alors الى عندك واحد la vecteur AB، ياك؟ فراه relation de Chasles كندخل اش؟ كندخل C، عندنا C ساليت B، donc غنبدا به هنا، donc كندخل C وسط منه، donc هي la vecteur AC plus la vecteur CB. Alors لاحظ معايا، هادشي غادي ولادي مكتوب على شكل اش؟ Donc 2 fois la vecteur AG plus، développer معايا، donc هي واحد fois la vecteur BA plus واحد fois la vecteur AG qui est égal vecteur اش؟ Vecteur nul. مزيان. Alors لاحظ معايا، 2 fois vecteur AG plus vecteur AG هي 3 fois vecteur AG qui est égal اش؟ واحد fois vecteur BA ديت راه في الاخر غادي يولي ناقص واحد fois la vecteur BA. متفق معايا ولا لا؟ وانا هادو غادي نقلبهم، غتولي عندي AB باش هاد الناقص نحيدها، وبالتالي غتولي كتساوي لي اش؟ غتولي تساوي ليا واحد fois la vecteur AB، ومن وراها 3 غادي نقسمها باش تبقى ليا فقط la vecteur AG باش نرسم هذيك le point G. واحد القضيه، دابا شكون هي 3 هادي؟ 3 ما هي الا la somme ديال اش؟ ديال هاد le point هذا مع هاد le point هذا، donc 2 plus 1 هي 3. لاحظتيها ولا لا؟ Donc اش انا بطبيعة الحال بما انني تنقسم عليها، donc خاص يكون المجموع ديالهم مالو؟ خاص يكون كيخالف ليا zéro، حيت ديما غادي نقسم على la somme ديالهم، لاحظتيها؟ Donc ديما خاص يكون différent à zéro. Alors لاحظ معايا par exemple، donc هادي كيفاش كنرسموها؟ Alors كناخذ واحد مثلا واحد segment AB مثلا بحال ما هكا، ياك؟ وديما شوف، هادي راه ساهله هادي، شوف معايا، كنقسمها على داك الرقم اللي تيكون لتحت. ها هي شا، كنقسمها على داك الرقم اللي تيكون لتحت. Donc par exemple غنقسمها بحال ما هكا، واحد ثلاثة ديال القطع اللي يكونوا متساويين، ياك؟ Donc هاي الاولى، الثانيه، الثالثه. لاحظ معايا، غنبدا من A حتى ل G، donc la vecteur AG شحال غناخذ منه؟ غناخذ منه وحده. Donc من A حتى ل G غادي ناخذ وحده، donc اش؟ Donc هذا هو، donc هذه هي G، صافي. Donc انا فين كنرسم le point ديالي G. وقضية بسيطه، علاش؟ حيت بكل بساطة كندخل غير لا آه كندخل غير relation de Chasles وكنحسب وكنلقى شحال كتساوي ليا، عادي جدا، فهمتي ولا لا؟ Donc شوف واحد القضيه، نرجع دابا السؤال ديالك في القضية هذه. Donc قبيلة فاش كنت خدام في اوزان، donc بطبيعة الحال هذا عنده واحد الوزن اللي positif، هذا حتى هو عنده واحد الوزن، donc الوزن في ال physique تيكون positif، متفق معايا ولا لا؟ متفق معايا. ولكن في الرياضيات ما عندنا ما نديرو بوزن انه يكون positif ولا، فهمتيني؟ علاش؟ حيت بكل بساطة حنا كندرسو غير اش؟ كندرسو حنا غير نقط، فهمتي؟ Donc غير واحد des points، فهمتي؟ واللي تكون عندهم واحد le poids réel، فهمتيني؟ Donc ما جاوليش انه يكون positif، négatif، هادشي في الرياضيات، فهمتيني؟ ما كنتش كنقولوا ان الفا بكل بساطة un réel، فهمتي؟ ما جاوليش فيه يكون positif، négatif، ولكن في ال physique خاص يكون positif باش نكونوا متفقين. ولكن بالنسبة للرياضيات ما كيهمناش يكون positif، négatif، donc يكفي انه غير انه يكون كيخالف zéro وصافي، بارك يكون فقط un réel وصافي، un réel non nul بطبيعة الحال. ثاني حاجة واللي هي الرسم، صافي. Donc غادي نمسح هادي. وندوزو المثال الثاني ديال الرسم. Alors دابا الشباب غادي ناخذ par exemple شي مثال واحد اخر. Donc على حساب l'espace، حيت قبيلة فاش شفت ان le point ما بانش ليا، وانا راه قسمت كلشي على ثلاثه، ما بانش ليا حتى هي. Donc لاحظ معايا، غادي ناخذ مثلا عندي واحد le point A، او غادي ناخذ G، ياك؟ واش هو ال barycentre ديال le point A moins 1، وانا غادي ناخذ B 3 على سبيل المثال. Alors دابا حنا راه متفقين ان شكون هي هادي؟ هادي راهي on a، كتب لنا بالستيلو، on a ناقص واحد fois la vecteur AG plus 3 fois la vecteur BG. هادشي كيساوي شحال الشباب؟ كيساوينا vecteur اش؟ Vecteur nul. مزيان، بكل بساطة غندخل relation de Chasles. Donc دابا شوف، دابا خصك تبدا تفهمني. دابا ندخل ليا relation de Chasles A. Donc لاحظ، شوف، دابا غنديرها بشويه، اخر مرة غادي نديرها بشويه، ما غنبدا نزرب، حيت دابا نتايا اش اولى بكالوريا، خاصك هادشي يولي يجيك ساهل. Donc شكون هي هادي؟ فاش كنبغي ندخل relation de Chasles باش ما نتصيدش، كندير 3، كندير بين قوسين هاد، كندير la vecteur BA plus la vecteur اش؟ Plus la vecteur AG. مزيان، هاد المرة كن développer. Donc هي 3 fois la vecteur BA plus 3 fois la vecteur AG، tout simplement. شي حاجة اش؟ شي حاجة اللي بسيطه، صافي. Donc انا فاش نقول لك غندخل relation de Chasles ون يكون هذا مضروب في واحد الرقم كيف ما كان، راه ما تنساش راه ك développer، صافي. Donc راه كن développer ديك 3، donc كتولي plus 3 fois la vecteur BA، ها هي، plus 3 fois la vecteur AG. غديري لي انت نيشان، ها هي. فاش كندخل هنايا A، انا كن développer، donc هي 3 BA، ياك؟ Plus A plus la vecteur AG، كنضرب مع 3، donc هي 3 la vecteur AG. مزيان، donc هادشي كيساوي اش؟ كيساوي لنا vecteur اش؟ Vecteur nul. لاحظ معايا، ناقص la vecteur AG plus 3 vecteur AG، donc هي 2 fois la vecteur AG. بحال شكل مثلا ثلاثة الأقلام ناقص قلم هي جوج أقلام، 3 x ناقص x هي جوج x، شي حاجة اللي بسيطة. هادشي كيساوي ليا، donc شوف، هادي دا طرف الآخر، غتولي ناقص 3 fois la vecteur BA. نفس القضية غتعاود، قلب ليا هادو، عندك تصيد في هاد الناقص حيت كتخرج واحد الناقص، وبالتالي تولي لك هي 3 fois la vecteur AB. Donc هادشي كيبقى غير يتعاود الشباب. Alors اش؟ Alors داك la vecteur ديالي AG شكون هي؟ هي 3 sur 2 fois la vecteur AB. مزيان، alors بكل بساطة غادي ناخذ نفس الشيء، غادي ناخذ واحد segment مثلا AB بحال ما هكا. Donc هنا فين كاينه A وهنا فين كاينه B par exemple. غادي نقسم على شحال؟ ديما كنقسم على ديك الرقم اللي تيكون لتحت. هاي، قسم على الرقم اللي تيكون لتحت. Donc هي اش؟ غادي نقسم على جوج. هاي انا قسمت على جوج. زيد معايا la vecteur AG. Donc غادي نبدا من A غنمشي لعند G. شحال غادي ناخذ من partie؟ غناخذ 3. Donc ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه. Donc فين هي؟ Donc فين غتجيني le point G؟ غادي تجيني اش؟ غادي تجيني هنايا، صافي ولا لا؟ Donc هنا عندي la vecteur AG كيساوي لنا 3 fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur اولا 3 sur 2. Donc هيا 3 sur 2 fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur AB. Donc شي حاجة اللي بسيطه. Donc بكل بساطة راه G هادي، صافي. غندوزو نعطيك اخر مثال. شوفوا معايا، قال لي، donc انا عطاني G هو ال barycentre ديال هاد ال système هذا، عندي فيه deux points. Alors انا عندي A le point اللي هو 5، كنا B le point ديال اش؟ هو اش؟ هو moins 2. Donc بكل بساطة on a 5 fois la vecteur AG، donc le moins ما نتصيدش فيها، donc moins 2 fois la vecteur BG qui est égal اش؟ Qui est égal la vecteur اش؟ La vecteur nulle. اقسم لكم بالله هادشي ساهل. Donc هيا 5 fois la vecteur AG، حيت كيبقى غير يتعاود. دخل لينا relation de Chasles ب B وما تصيدش، عندك ناقص جوج، يلا قلتها. غنزرب شويه، دخلنا يا A اللي هي ناقص جوج fois la vecteur BA. فاش غندير هنايا وسط من هادشي، فاش غندير plus la vecteur AG، غنضربها في هاد moins deux، غتولي moins deux fois la vecteur AG. عاودها بشوية باش تبان لك. Qui est égal, qui est égal à la vecteur nulle. 5 la vecteur AG moins 2 la vecteur AG, tout simplement il y a 3 la vecteur AG qui est égal à اش؟ Donc غادي ندير الطرف الاخر، غتولي هي 2 fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur BA. شي حاجة اللي بسيطه، كانت ناقص دينا الطرف الاخر ولات اش؟ ولات positif. Alors دابا لاحظ معايا، هادو غادي نقلبهم، غتولي la vecteur AB غتخرج واحد اشارة ناقص، غتولي اش؟ غتولي هي ناقص 2 fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur AB. مزيان، بكل بساطة غادي نشدو هاد la vecteur AG، شنو غنديرو ليها؟ غادي اش؟ غادي نقسموها، غنقسم كلشي على 3، donc هي la vecteur اش؟ هي la vecteur AB. مزيان. Alors الشباب والشابات، شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي ناخد نفس الشيء، غادي ناخد ها في كاينه A، ها في كاينه B، غادي نقسم على شحال؟ غنقسم على الرقم اللي تيكون لتحت، هو اش؟ هو 3. نقسم عليا 3 بحال ما هكا، تقريبا غتجيني بحال ما هكا، ياك؟ مزيان. Alors شوف، moins 2 عندك تصيد باش بالاشارة ناقص، عندك تصيد ليا فهاد اشارة ناقص، ها ال plus كنمشي في هاد le sens، اما ناقص كنمشي اش؟ كنمشي في هاد le sens، ياك؟ شوف معايا، donc قسمت عليك 3، غادي ناخذ جوج منها، غير هو في الجهة الاخرى، غير هو اش؟ غير هو في الجهه الاخرى. Donc غادي ناخذ نفس هذه، ها هي هذه هنايا، ياك؟ ها هي هذه هنايا. Donc هنا فين غادي تجيني اش؟ هنا فين غادي تجيني le point G. لاحظتي ولا؟ مثلا كون كان، مثلا تخيل معايا كون كان هذا، كون كان plus، غناخذ 2 من 3، donc غادي ناخذ اش؟ ها واحد، ها deux. Donc هنا فين غادي تجيني le point G. ولكن puisque هنايا راه كاين واحد الرقم اللي négatif، alors اش؟ Alors غادي نمشي في le sens الاخر ديالي. Donc غادي ناخذ نفس المسافه، ناخذ جوج مرات، هي اش؟ هي le point هادي. مثلا par exemple ان عندك 1، هنا غادي نرجع بحال قلتي ب segment وحده، donc انا فين غادي le point G ديالي، ولكن هي اش؟ ان عندك moins 2، صافي. Alors الشباب، ما عرفتش انا واش كيبان لكم ولا لا. Donc شوف، رسموا لي هادشي. Alors الشباب، ان نعطيكم جوج ديال الامثله. Donc عطينا G هو le barycentre ديال ال système هذا، donc فيه deux points، le point A و le point ديالي هو 2، B 2. نفس الشيء انا عطينا واحد G prime هو ال barycentre ديال deux points pondérés. Donc نفس الشيء، حاولوا ترسموهم ليا. Donc رسموا ليا فين غتجي le point G وفين غتجي le point G prime، ولا يحب شي حاجة يصيفط لي message في واتساب. Alors دابا غنكونوا فهمنا تقريبا اشنو كنقصدوا بهادشي، صافي. Alors دابا غادي ندخلوا les propriétés. الشباب، دابا غادي ندوزو واحد ثلاثة اللي هي propriétés de barycentre، وحاول تبع معايا مزيان في هاد الفقرة هذه بالضبط. قال لك اول حاجه، donc تقريبا عندنا خمسة ديال النقاط غادي نناقشوهم، وهاد خمسة النقاط هما نيت نفسهم غادي نعاودو نناقشوهم في le barycentre de 3 points pondérés، 4 points pondérés. قال لك le barycentre d'un système pondéré de deux points ne varie pas si on multiplie les poids par le même réel non nul. Donc نشرحها بالعربيه، انه اش؟ ان ال barycentre، donc المرجح ديال واحد système pondéré ديال اش؟ ديال واحد جوج نقاط، donc ديال deux points، قال لك ما كيتبدلش، donc كيبقى هو نيت نفسه. امتى؟ الا ضربته في واحد ال réel لي non nul. Par exemple الا عندك G، ياك؟ هو اش؟ هو ال barycentre ديال واحد le point A، le point ديالها الفا، عندي واحد le point B، ياك؟ و le point ديالها اللي هو اش؟ اللي هو بيتا. مزيان. Alors شنو يقول لك؟ بان هذا راه هو نيت نفسه، لاحظ معايا، راه هو نيت نفسه le barycentre ديال A. لاحظ معايا، الا ضربت فاش؟ هادوك les poids في même réel. Donc انا غندير واحد K، بطبيعة الحال خص يكون différent zéro، donc K fois alpha، donc même اش؟ Même K. Donc هنايا عندي B وهنا عندي اش؟ هنا عندي K fois bêta بطبيعة الحال. Donc غادي نكتب هنايا، donc هنايا soit K différent de zéro. Donc باش نفهموا هادي منين جات، لاحظ معايا، حيت دابا هادي غتعاوني بزاف، ركز معايا. دابا si on a G هو le barycentre ديال هاد A K alpha، ياك؟ و B K bêta. مزيان. Alors اش؟ Alors راه الا خديت، donc حنا يلا عارفين، alors اش؟ Alors راه هادي donc هي le poids ديالها، donc هي alpha fois K fois la vecteur GA او لا AG، بحال بحال كيف اتفقنا، plus donc le poids ديال le point B واللي هي K bêta fois la vecteur GB، كيساوي اش؟ كيساوي لنا la vecteur nulle. مزيان. اش كنلاحظ الشباب؟ ان عندي même K. Alors الى هو التبيع، غتولي عندنا alpha fois GA plus bêta fois GB. Qui est égal, qui est égal la vecteur nul. Donc انا عندي الضرب، ضرب كيولي اش؟ ضرب كيولي قسمه. هادشي علاش قلنا لكم ان اش؟ ان داك K différent zéro. Donc واحد K واحد réel اللي اش؟ اللي non nul. بكل بساطه غادي نقسم عليه. Alors on obtient quoi? Donc alpha fois GA plus bêta fois GB qui est égal, qui est égal vecteur nul. شكون هي هادي؟ D'où او لا هي هاديك d'où راه G هذا هو le barycentre ديال اش؟ ديال le point A, le point ديال الفا، والثاني اللي هي le point B، و le point ديال اللي هو اش؟ اللي هو bêta. Donc هادي هي هادي حتى donc اش؟ Donc كيتساواو. Donc هادي هي هادي. غتقول لي دابا انا فهمت منين جات، مزيان. غنشوف. غتقول لي انا فهمت منين جات، مزيان. Donc هادي اتفقنا على دابا. غتقول لي دابا كيفاش غادي تعاوني؟ Alors فاش غادي تعاوني؟ غادي ناخذ جوج امثله. غناخذ G هو le barycentre ديال le point A، نحط هنايا par exemple 1/1000، ونحط هنايا le point B، ونحط هنايا 1/2000، او نحط هنايا par exemple نحط هنايا 2 sur 1000. قال الاستاذ construire le point G tel que G هو le barycentre ديال هادشي. Donc on a quoi? On a G. شكون هي G؟ G اللي هي ال barycentre. Donc لاحظ معايا عندنا شنو غادي ندير؟ غندير 1 sur 1000، غنضربها فاش؟ غنضربها في داك K. ناخذ مثلا K هو 1000 par exemple، ياك؟ مزيان. غادي ناخذ هنايا B، donc 2 sur 1000، غنضربها فاش حتى هي؟ غنضربها حتى هي في 1000. Donc خصني نضربها في même K، حيت اصلا هذاك K كنعمل به normalement كيف شفتو في. Donc هذه كتسمى démonstration، يعني منين جبناها، مزيان. Alors هذا راه نيت نفسو le barycentre ديال le point A 1000، الألف مشات، بقات ليا واحد، وهنايا B. Alors غن simplifier ديما، هادي اش هي؟ اش هي؟ deux، مزيان. وهادي ساهله باش نرسمها. Et on a quoi? Donc هادي اللي هي واحد fois la vecteur GA plus، او لا نمشي ب la vecteur AG، بحال بحال، واحد fois la vecteur AG plus deux fois la vecteur BG، حيت G عندهم راه هاد G اللي يكون هذا راه وين نفسو هذا. يلا كندوين هذا، هذا كيساوي لك vecteur nul. Donc غادي نزل بشويه. Donc اللي هي واحد fois la vecteur AG، donc دخل علاقه charge A، donc هي fois la vecteur BA plus جوج fois la vecteur AG qui est égal à zéro. Alors واحد AG plus deux vecteur AG اللي هي 3 vecteur AG، ياك؟ ديت الطرف الاخر راه هي ناقص 2 vecteur BA. دير لي vecteur opposé، غتولي عندك هي 2 fois la vecteur AB. من وراء قسم كلشي على 3. Donc غادي ناخذ واحد القطعه مثلا، هذه هي A وهذه هي B. Donc قسم لي ديك la vecteur AB ثلاث قطع متساويه. Donc تقريبا غتكون تقريبا هي هذه. غادي ناخذ شحال؟ غنبدا من A، غادي ناخذ جوج. Donc فين غتجيني؟ ها واحد، ها جوج. Donc هنا فين غادي تجيني؟ Le point G. Donc هادي نفس هي هادي، وبالتالي الى رسمت هادي غنكون رسمت حتى هادي، صافي. Donc نمسح هادشي ونناقشو الثانيه. Alors par exemple قال لك استاذ construire G prime tel que G prime هي le barycentre ديال le point A. ناخذ على سبيل المثال racine 3، وناخذ le point B هي اش؟ هي ناقص، donc par exemple هي اش؟ هي ناقص racine 12، ياك؟ اول حاجه شكون هي هادي؟ هادي اللي هي le barycentre ديال le point A racine 3 وديال le point B. Donc شكون هي هادي؟ عندك racine 12. Alors racine 12 هي racine 4 في 3، فرق عليهم les racines، هي racine 4 fois racine 3، racine 4 هي 2. Donc اللي هي مع هاد ال moins هي moins 2 racine 3، متفق؟ مزيان. Alors في هاد الحاله اش كنلاحظ؟ يعني كنقدر انني نقسم كلشي على ياش؟ على racine 3. Donc هنايا غادي نشد racine 3، غنقسم على ياش؟ على racine 3. Donc لاحظ معايا هنا اشنو غادي ندير. غادي نقسم هادي على racine 3، غنقسم حتى هادي على ياش؟ على racine 3. وبالتالي غادي ن simplifier هادي مع هادي وهادي مع هادي. donc امتى كندير هاد القضية هادي؟ بكل بساطه، الا قال لك construire شي point وما عطاكش شي اعداد اللي مزيانين، بحال شكل مثلا واحد، جوج، ثلاثة، خمسة، ناقص واحد، يعني ما عطاكش شي اعداد اللي تيكون entier relatif، بحال شكل مثلا moins 2، moins 5، حتى مثلا كاع الا عطاك مثلا ناقص 10 وانا مثلا عطاك ناقص 20، غتقسم مثلا كلشي على ناقص 10، وبالتالي غتبقى عندك اش؟ واحد، جوج، وانت حسبتي هادشي ديالك. شي حاجة اللي بسيطه. واخا، شكون هي ديال الشباب؟ alors هادي اللي هي واحد fois la vecteur AG moins 2 fois la vecteur BG qui est égal à vecteur nul. alors زرب واحد شويه، هي واحد fois la vecteur AG ناقص جوج fois la vecteur BA ناقص جوج fois la vecteur AG qui est égal à vecteur nul. Donc la vecteur AG moins 2 la vecteur AG اللي هي moins la vecteur AG، وديال شي طرف الاخر غادي يولي هو 2 fois la vecteur BA، وبالتالي vecteur opposé، ودير وخرج واحد ناقص، هي moins 2 fois la vecteur AB، وبالتالي ضربنا هاد ناقص مع ناقص. donc شكون هي ديال الشباب؟ بكل بساطه، كنرسم واحد segment ديال AB مثلا، هي هادي، ياك؟ وهاد A حتى ل G ما على شكل جوج fois la vecteur AB. donc غادي ناخد جوج جوج، donc ها واحد، ها جوج. donc غادي نزيد مازال نفس المسافه، غادي نزيد نفس المسافة هنايا، وبالتالي غادي نلقاش؟ غادي نلقى donc G prime. غادي نلقى اش؟ غنلقى G prime. donc انا كاين G prime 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 prime. alors اش G prime؟ G prime هي tel que G prime هو le barycentre de le point A racine 3 و B moins racine 12. alors رسموا لي ديال الشباب هذه اللي كنت قلت لكم، شي حاجة اللي بسيطه. رسموا لي هذه مثلا، construire le point G tel que G هو le barycentre ديال le point A moins 10، B ناقص 20 par exemple. donc هادي رسمها باش تدربوا شويه، هادي ساهله. الا وحلتو خذوا K، donc خذوا K هي 1 sur 1 sur 1 sur moins 10، صافي. donc قسموا هنايا على ناقص 10، قسموا على ناقص 10، غتلقاو واحد ولا جوج، ورسموا ليا G فين غادي تكون، صافي. alors دابا ندوزو للنقطة الثانية نناقشوا. اخوان، هنا عندنا النقطة الثانيه، قال لك si alpha qui est égal à bêta، alors le barycentre du système pondéré A alpha B bêta s'appelle isobarycentre. يعني كيف كنت شرحت لكم في الاول الفيديو. donc اش؟ donc isobarycentre de A et B، c'est-à-dire le point، ملي كنتكلموا على G situé au milieu du segment AB. هذه كنا تناقشنا عليها. donc بكل بساطه، isobarycentre، امتى تيكون عندي isobarycentre؟ الا كانوا ديك les points كيتساواو، فهمتيني؟ donc في هذه الحالة كتكون ديك G كتكون في ال milieu ديال ديك ال segment ديالي AB. soit donc انا عندي السيغما هذه اللي هو ال système هذا A alpha B bêta، un système pondéré tel que، donc هذه معروفة دابا فيما نقول لك واحد système pondéré، اش حاجة باينة ان alpha plus bêta خاص تكون اش؟ خاص تكون différente zéro. وعندي G واحد ال barycentre ديال A alpha B bêta pour tout، donc عندنا pour tout، donc quel que soit، donc مهما يكون m ينتمي الى المستوى B، donc quel que soit M appartient H appartient le plan B، on H on M la vecteur M fois G qui est égal à alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur MA plus و هاد القضية دابا نمونطريو عليها. قال لك cette propriété s'appelle la propriété caractéristique de barycentre et on a donc، شوف، هاد القضية هادي راه مهمة بزاف، حيت هاد la propriété caractéristique هي اللي كتعاوننا بزاف فاش مثلا تيقول لك montrer que شي حاجه، montrer que هادي، montrer que هادي، اكثر كنخدموا بهاد القضيه. حتى بالنسبة للرسم كنخدموا بها. علاش؟ حيت بكل بساطة غنجيو لهادي نيشان وغادي نحطوها، ماشي نبقاو ندخلو relation de Chasles كذا كذا، نيشان d'après la propriété caractéristique on a القضية هادي. alors دابا لاحظ معايا، دابا باش نمونطري هادي، on a اش؟ on a G هو ال barycentre ديال le point A alpha و B bêta، متفق ولا لا؟ مزيان. alors اش؟ alors متفقين ان alpha fois la vecteur، donc هنايا fois la vecteur AG plus bêta fois la vecteur BG qui est égal à vecteur nul. Alors اش pour tout m appartient le plan ديالي، donc كيف ما كان عندي واحد m appartient le plan، غندخل هنايا، اش غندخل هنايا؟ فين وقيلا يمكن ال charge. Alors تبع معايا، انا دابا شنو عندي؟ انا ندخل اش؟ Relation de Chasles. Alors غتولي عندك alpha facteur la vecteur AM plus la vecteur MG، ياك؟ Plus bêta، donc هاد BG غندخل la relation de Chasles M plus MG. Donc انا ما عنديش شي condition ل M، donc quel que soit M qui est égal اش؟ Qui est égal la vecteur nulle. Développer معايا هادي. Alors لي alpha fois la vecteur AM plus alpha fois la vecteur MG plus bêta fois la vecteur BM plus bêta fois la vecteur MG qui est égal vecteur nul. Donc لاحظ معايا، عندك اش؟ Donc جيب لي هادي حدا هادي، اولا هنا عندك MG MG، جيبهم حتى بعضياتهم. Alors هي alpha fois la vecteur MG plus bêta fois la vecteur MG qui est égal اش؟ Donc لاحظ معايا دابا انا جدت هادو، خليتهم في بلايصهم، وهادو غنديهم طرف الاخر. Alors غتولي هي ناقص alpha fois la vecteur AM، ياك؟ ناقص bêta fois la vecteur BM. Donc هادي اللي هي، donc لاحظ معنا، عندك MG MG، factorise ب la vecteur MG، غتولي عندك alpha plus اش؟ Plus bêta. وهنايا donc vecteur opposé، غتولي alpha fois la vecteur MA plus bêta fois la vecteur MB. Donc هادي هي هادي الثانيه، لاحظتها؟ ها هي هادي. Donc اش درنا؟ ساهله، relation de Chasles MA هي خرجناها. وباش نلقاو هادي tout simplement، شنو غادي ندير؟ غن diviser كلشي على، donc كن diviser كلشي على اش؟ على alpha plus bêta. Donc على alpha plus bêta، على alpha plus bêta. و déjà alpha plus bêta راه différent de zéro. Alors غنلقى بلي ان la vecteur ديالي MG هي alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur MA plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur MB. Donc بكل بساطه، هاد la propriété caractéristique اش كتقول لك؟ انه MG، la vecteur MG اش كيساوي ليا؟ شوف، انا كنشوف le poids de A شحال هي؟ هو الفا، ياك؟ هو alpha. Alors كندير alpha sur، وكنقسم على المجموع ديال دوك les poids اللي عندي كاملين، alpha plus bêta fois la vecteur MB. وبالنسبه لهادي كنشوف ديك le point ديالي B، كنشوف داك le poids ديالي اللي هو بيتا، وكنقسم على alpha plus اش؟ Plus bêta. Alors هادي فيما يخص ال propriété caractéristique من جبناها، وديما غنخدمو بها، صافي. بحال شكل دابا هادي، لاحظ معايا، غنمسح هادشي. Alors شوف معايا، دابا عندنا القضيه هادي، و déjà قلنا لك حنايا اش؟ Pour tout M. Alors si الا كان داك M هو A، الا كان داك M هو A، عوض ليا. Alors غتلقى بان la vecteur AG qui est égal alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur، عوض ليا MA، donc هي la vecteur AA plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur AB. Alors دابا لاحظ معايا، la vecteur AA هو شحال؟ هو la vecteur nulle، donc هذا مشى ليا ل zéro. Alors غتلقى بلي ان la vecteur AG automatiquement شكون هو؟ هو bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur AB. Donc غادي تجيني فاش هو غيعطيك G هو واحد barycentre ديال واحد deux points A alpha B bêta، غتقول لي d'après la propriété caractéristique on اش؟ On a la vecteur mg qui est égal à alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur ma plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur mb. Et si on prend m qui est égal à a ولا b، غتلقى اش؟ غتلقى هاد القضيه هادي. Alors لاحظ معايا، هادشي الا خدينا ان اش؟ ان M هو A، لقينا اش؟ لقينا هاد القضيه هادي. دابا الا خدينا، alors si الا كان داك M هو B، شنو غادي نلقاو هنا؟ عوض لي، غتلقى بلي، donc هنا عوض لي M B، غتلقى ان BG qui est égal alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur BA، حيت دابا كنعوض M B، لاحظتها؟ Plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur BB. وبالتالي نفس القضيه، غادي يمشي ليا هذا ل zéro، وبالتالي شنو غادي نلقاو؟ Donc القضيه غتعاوني بزاف، خصوصا بالنسبه للتمارين اللي كتحطوا في les contrôles، وبالنسبه للتمارين الى اخره. مثلا تيقول لك مثلا montrer que مثلا ان la vecteur AG كتساوي 3 sur 2 fois la vecteur AB. سهله. Donc كتاخذ غير الوزن ديال B كتضربه في او لا كتقسم على المجموع ديال الاوزان وكتكون خرجتيها. Donc انا غتلقى بان la vecteur BG شكون هو؟ راه هو او لا راه هي alpha plus alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur BA. Donc هنايا غادي نكونو مونطرينا على هادي. كذلك شفنا هادشي منين جا حتى ولا. Donc هادي راه ساهله، جاي غير من relation de Chasles. كندخل واحد relation de Chasles M وهذه سهله. Donc ان M هي A، وبالتالي غتلقاهاش القضيه. ندوزو دابا D. Alors الشباب، هنا بالنسبة للنقطة D قال لك si G هو le barycentre ديال هاد deux points pondérés A alpha B bêta، alors les points A, B et G sont alignés، sont alignés. Donc واحد ثلاث نقط مستقيميه. حنا عارفين انه مثلا الى عندك واحد A B et C، 3 points alignés، si seulement si اش. Donc الى كان عندك داك la vecteur AB كي est égal واحد الرقم k، واحد ال réel k، fois la vecteur AC. Donc انا كنقولوا بان 3 points اش؟ 3 points تيكونوا alignés، donc ثلاث نقاط مستقيميه. لاحظ معايا دابا، si on a G هو le barycentre ديال deux points pondérés alpha او لا A alpha B bêta، alors اش؟ Alors donc غادي نجيبها من la propriété caractéristique واللي هي القضية هادي. Alors لقينا بلي ان déjà مونطرينا بلي ان la vecteur AG كي est égal alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur AB. Donc نقدر مثلا نقول on pose مثلا هاد alpha sur alpha plus bêta هي واحد الرقم مثلا a par exemple. Donc نلقى اش؟ Donc نلقى بلي ان هذاك la vecteur AG شكون هو؟ اي هو هذا الرقم هذا a fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur AB. وبالتالي A B et G 3 points، 3 points alignés، donc ثلاث نقط مستقيمه. مثلا في شي بعض التمارين دابا نشوفهم، تيقول لك مثلا montrer que مثلا A B et G 3 points alignés. Donc انا خاص نمونطري بان هذاك G هو le barycentre ديال deux points pondérés A alpha B bêta، وبالتالي غادي نستنتج انه اش؟ ان هاد A B et G واحد 3 points كيديرين 3 points alignés. عندنا اخر نقطة هنا، قال لك soit donc عطيني A les coordonnées ديالها x A y A et B les coordonnées ديالها x B y B، قال لك des points du plan et G هو le barycentre ديال deux points pondérés. On a donc غنشوف انا واش كيبان بعدا ولا لا. Donc صافي، عندنا بعدا قبل خاصني déjà نكمل لكم واحد القضية اللي هي اللي غادي نحاول نمونطريوها لها دابا. Alors هنا الا قال لك جبد ليا les coordonnées du point G، بعدا قبل غادي نحاول نديرو واحد ال rappel. Donc الى عندنا par exemple واحد le point A les coordonnées ديالها x A y A، واحد le point B x B y B، alors الى عندنا la vecteur AB فراه شكون هي هادي؟ فراه هي x B ناقص x A، وهادي اللي هي y B moins y A. وإلا عندنا par exemple واحد réel k، donc k fois، donc غادي ناخذ واحد la vecteur k ياك اللي عنده اش؟ عنده x x y. Donc الا خديت k fois la vecteur u، alors هي اش؟ Donc هي k k fois x، وهنا اش؟ هنا هي k k fois y. Donc كنضرب k في x واش؟ X و y. وإلا عندك par exemple عندنا u les coordonnées هي x y، وعندنا واحد v les coordonnées ديالها هي x prime y prime، alors si on a la vecteur u qui est égal à la vecteur v، alors اش؟ Alors غادي équivaut ان اش؟ ان x qui est égal à x prime و y qui est égal à y prime. Donc هادشي غير واحد ال rappel بسيط باش تفهموا هادشي اللي غنكتب لكم دابا. Alors دابا لاحظ معايا دابا OG اولا شوف معايا دابا، انا باغي نلقاش؟ باغي نلقى les coordonnées du point G. Alors déjà on a G واش هو le barycentre ديال هاد deux points pondérés A alpha B اش؟ B bêta. Alors d'après la propriété caractéristique, d'après la propriété. Caractéristique, donc caractéristique, on a pour tout m appartient le plan ديالي. شنو عندي دابا كيف اتفقنا؟ Donc m fois g, donc la vecteur m, عفوا, la vecteur mg, donc ها هي نفس نيت نعاود نكتبها. Donc كتساوي ليا, donc هنا كنحط ma, هنا كنحط اش؟ هنا كنحط mb, وديما كنقسم على la somme ديال دوك les poids اللي عندي, donc alpha plus bêta, alpha plus bêta. Donc le poids ديال A هي الفا و le poids ديال B هو اش؟ هو بيتا. مزيان. Alors لاحظ معايا دابا شكون هي اسهل point اللي عارف les coordonnées ديالها شحال كيساويو باش نقدر نحسب les coordonnées de point mg. Donc par exemple, donc هاد النقطه اللي تقول لي ساهله اللي هي اش؟ اللي هي O, حيت بكل بساطه les coordonnées ديالها هما اش؟ هما 0 0. هادشي علاش خدينا O. لاحظتها؟ Alors si الا كان داك M هو O, alors اشنو غنلقاو؟ غنلقاو بان la vecteur OG qui est égal alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur OA plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur OB. Alors شوف، هذا راه بحد ذاته تمرين، هذا راه بحال شكل تمرين هذا، فهمتيني؟ غير هو بالنسبه للتمارين انا غادي يكونوا ارقام وحنا كنخدموا ب quelconque، صافي. Alors دابا لاحظ معايا، الا قلت لك دابا لقى ليا les coordonnées اش؟ Du vecteur OG. Alors هنايا غتكون هي اش؟ غتكون هي xg ناقص xo. هاهي نكتبوها هنايا. Alors غتولي هي xg ناقص xo، غتولي لي حتى هي هنايا اش؟ Yg ناقص اش؟ ناقص yo. Donc شكون هي OG؟ Donc tout simplement لي donc xo 0, yo 0, donc لي xg. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا اش؟ هنا عندنا yg. Donc غادي نمسح هادشي دابا، هادي بحال قلتي مونطرينا عليها، غنمسح هادشي. Alors دابا OG حسبتها، دابا غنحسب هاد القضيه هادي. De même, donc الى عندي la vecteur OA، فراه شكون هي؟ هادي غتكون، donc غنديرها نيشان، هي xa ya. نفس الشيء بالنسبه OB. Alors غتولي هي اش؟ هي xb yb. Alors لاحظ معايا دابا، هذا réel ياك؟ هذا réel، غنضربو في هاد ال vecteur هادي. Alors اش؟ Alors donc alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur OA, donc هي عاوتاني alpha sur alpha plus bêta fois xa ياك؟ وهنا شنو عندي عاوتاني؟ عندي alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur ya. مزيان. نفس الشيء غندير حتى هنايا، غير هو هنايا غندير bêta sur alpha plus bêta. Donc هادي كاين alpha sur alpha plus bêta، وهنا كاين bêta plus اش؟ Sur اش؟ Sur alpha plus bêta, donc fois اش؟ Fois la vecteur OB, donc اللي هي bêta sur alpha plus bêta fois اش؟ Fois xb. هنا عندك bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur, عفوا, fois اش؟ Fois yb. دابا لاحظ معايا، دابا OG هي هادي، ها هي باش ما تدوخوش معايا، ها هي OG هي هادي ياك؟ ولقيت ان حسبت ان هادي هي هادي وهادي هي هادي. Alors دابا انا عندي اش؟ عندي la somme ديالهم ساهله. Donc كنجمع les x مع les x و les y اش؟ مع les y. Alors اش؟ Alors donc سمي هادي واحد و deux، غنكتبها لكم هنايا. Alors الى عندي alpha sur alpha plus bêta fois la vecteur OA plus bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur OB، فراه شكون هي هادي؟ Alors les coordonnées ديال هادي، فراه غادي ندير هادي plus هادي وهادي plus هادي. Alors اللي هي alpha sur alpha plus bêta fois xa plus bêta sur alpha plus bêta fois اش؟ Fois xb point virgule. Donc il y a alpha sur alpha plus bêta fois ya plus bêta, donc هي هذيك، donc هذه plus هذه وهذه plus هذه، bêta sur alpha plus bêta fois yb. مزيان. Donc غادي نمسح دابا هذه. Alors لاحظ معايا هنايا، donc غادي نسمي هادي كامله، نسمي هادي جوج، هاهي نسمي هادي جوج. Alors لاحظ معايا، comme اش؟ Comme. Comme ان هاد OG هادي، comme OG كتساوي لي alpha sur alpha plus bêta fois le vecteur OA plus bêta sur alpha plus bêta fois le vecteur OB. Alors اش alors اذا d'après من خلال 1 et 2 on a اش؟ Alors لاحظ معايا، alors xj شكون هي؟ Alors xj شكون هي هادي؟ yj تكون اش؟ تكون هي هادي. Alors xj كيف كنلاحظوا الشباب، donc انا المقام déjà موحد، donc ها هي alpha plus bêta، وهي انا عندي فقط alpha fois xa plus bêta fois xb. Donc هادشي فيما يخص xj. اما بالنسبه yj فراه هي نفس القضيه، donc يكون المقام موحد، غير هو نفس الشيء، alpha fois ya plus bêta fois yb. Donc نفس القضيه الدراري. Donc ديما كنقسم على la somme ديال les poids اللي عندي. هنا كناخذ alpha fois xa، donc الوزن ديال a كنضربو في xa حيت انا باغي نحسب xj. نفس الشيء بالنسبه bêta fois xb، هنا نفس الشيء. Donc كنبدلو حاجه وحده، هو انه كنحسب لنا الافصول، وهناش هنا نشوف ديال le point J. Donc مثلا هو غيعطيك le point par exemple، حنا نديرو حنا مثال، حنا ما خاصين والو. Par exemple J هو le barycentre. Donc غندير مثال من عندي. Donc le point A، le point pondéré de point A واحد، نديرو هنايا اش؟ نديرو هنايا B مثلا، B 2. نقولوا ان A les coordonnées ديالها par exemple هي 1 0 و B هي اش؟ هي 1 2، صافي. وقلت لك مثلا déterminer les coordonnées de point G tel que G هو ال barycentre ديال هاد القضيه. Alors automatiquement غتكون عندي اش؟ Donc فاش كنكون عارف القاعده، يعني كنجي وكن appliquer نيشان. Alors بالنسبه xj و yj، xj انا كندير alpha plus bêta، alors انا كندير 1 plus 2 اللي هي 3، donc نفس الشيء حسبنا 3. هنا كندير alpha fois xa. Alors فين هي الفا ديالي؟ الفا هي هادي. Alors اللي هي شحال؟ اللي هي 1 fois اش؟ Fois xa. شكون هي xa؟ xa اللي هي 1 هاد، plus ها هي plus bêta. شكون هي bêta؟ Bêta هي 2، le poids ديال le point B، fois xb. xb اللي اش؟ اللي هي 1. Donc الا حسبنا هادشي، 1 في 1 هي 1، 2 في 1 هي 2، 1 plus 2 هي 3. 3 sur 3 شحال؟ 3 sur 3 هي 1. Donc هادشي الا كنت عارفو، هادشي راه كيجيني ساهل. هنا عندك alpha fois ya. Alors alpha راه هي اش؟ هي 1 fois اش؟ Fois ya. Ya هي 0، plus bêta، bêta هي 2، fois اش؟ Fois yb. Yb اش؟ Yb هي 2. وبالتالي 1 fois 0 هي 0، 2 plus 2 هي 4، 4 sur 3 هي شحال؟ هي 4 sur 3. Donc les coordonnées de point J راه هي هادي، صافي. Donc كنستعمل اش؟ كنستعمل هاد القضيه هادي، صافي. Alors دابا غادي نكونو سالينا من barycentre de deux points pondérés، دابا غندوزو ديال 3 points pondérés. Alors الشباب، باش ما نقويش عليكم قوه الكتابه، حيتاش barycentre ديال 3 points pondérés و 4 points pondérés نفس الحاجه غادي تعاود. Alors غادي غير نفس الحاجه، اي حاجه غادي نقرا لكم هنايا في PC غادي تبان لكم هنايا، ونقدر ندير لكم démonstration ديالها دغيا، صافي. Donc نفس الشيء. Donc دابا اللي فما يدير 2 points، 3 points، غيجي داكشي دغيا. Donc barycentre de 3 points pondérés. Donc تما قال لك soit sigma، هي نفس القضيه. عندنا système pondéré فيه 3 points. Donc انا غادي نخدم A le poids ديالها هو الفا، و B le poids ديالها هو بيتا، و le point الثالث C le poids ديالها واش هو؟ غاما. قال لك un système pondéré tel que، donc نفس الشيء، alpha plus bêta plus gamma différent à 0. قال لك il existe un seul point G qui vérifie، donc نفس القضيه، alpha fois GA plus bêta fois GB plus gamma fois GC qui est égal à vecteur nul et s'appelle le barycentre de système pondéré. هذه باينه هذه sigma. Soit sigma 1 1. Donc هنا قال لك un système pondéré tel que et G le barycentre. Alors donc نفس القضيه، نحاولوا نزربوا عليها دغيا. Donc يمكن واقيلا ال charge عاوتاني، والله الا ال charge بالله. المهم الشباب، هنا عندي G واش هو؟ هو le barycentre. ديال هاد ال système pondéré هادي A alpha، B bêta، هنا عندي C gamma. Alors اش؟ Alors غنلقى بلي ان alpha fois la vecteur A j plus bêta fois la vecteur B j plus gamma fois la vecteur C j qui est égal qui est égal vecteur nul. انا نقول لكم من دابا اشنو خاصني نوصل، وقضية سهله. خاصني نوصل بان m j، دابا كيف اتفقنا، شوف معايا دابا شكون هو le poids ديال le point A؟ هاي A alpha، B bêta و C gamma. Donc انا كنحط m A، la vecteur m A، plus انا كنحط la vecteur m B، وهنا غادي تزادني اش؟ غادي تزادني m اش؟ m C. Donc شنو هو le point او لا شنو هو le poids ديال A؟ راه هو الفا، وقسم على اش؟ قسم على la somme ديالو. هنايا عندي alpha plus bêta plus gamma، وهذه اللي هي بيتا، وهذه اللي هي gamma sur alpha plus bêta plus gamma. Alors لاحظ معايا او لا، donc هي alpha plus bêta fois gamma، واحد المقامات وضرب عندنا غتلقاها. Alors لاحظ معايا، دير ليا relation de Chasles هنايا. Donc هي alpha، donc انت غادي تزرب دغيا. انا فاش كندخل علاقة Chasles m، اش كيوقع؟ راه كديفلوبيها في الالفا هادي. Alors اللي هي A m plus alpha نيت fois la vecteur m j plus، حتى ندخل la relation de Chasles m. Alors هي B m plus bêta fois la vecteur m j، ثاني نفس الشيء، donc alpha fois la vecteur C m plus A gamma fois la vecteur h fois la vecteur m j qui est égal vecteur nul. Alors شوف معايا، عندي alpha m j، bêta m j، gamma m j. Alors factorise m j، غتولي هي facteur alpha plus bêta plus gamma qui est égal. Donc هادشي كامل ديال الطرف الاخر، عندك alpha fois la vecteur A m تولي ناقص alpha fois la vecteur A m، عندك plus bêta fois la vecteur B m تولي ناقص bêta fois la vecteur B m، عندك plus gamma fois vecteur C m تولي ناقص gamma fois la vecteur C m. Donc شكون هي هادي؟ Donc انا دير les vecteurs opposés، donc عندنا هاد الناقص غادي يمشيو، غتولي alpha fois vecteur m A plus bêta fois vecteur m B plus gamma fois vecteur اش؟ Vecteur m C. Alors شوف معايا، donc انا مونطريت على هادي، وبالتالي هادي قسم عليها، و déjà alpha plus bêta plus gamma différent zéro. هادشي بلا نبقاو نهضرو فيه بزاف. Donc la somme ديال les poids ديالي مالهم؟ خاصهم يكونوا différents zéro، مزيان. Alors اش الشباب؟ Alors هذيك ال vecteur ديالي m j، donc قسم ليا لي هادشي. Alors تولي alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur m A plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur m B plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois vecteur h fois la vecteur mh mj، عفوا، fois la vecteur mc. صافي، donc شي حاجة اللي بسيطه. Donc اللي فما يدير deux points على 3 points، غيجي كيجري معايا. Alors لاحظ معايا هنا، هذه بالنسبة للثانيه. بالنسبة للثالثه اللي هي ديال، donc قال لك soit، donc عطينا le point A، le point B، le point C، les coordonnées ديالهم، les coordonnées de point A x A y A B x B y B et x C y C. Alors نفس القضيه عاد دابا مونطرينا هادي. Alors si on prend M qui est égal à O، وشرحنا لكم O علاش، باش بكل بساطة les coordonnées de point O معروفين، هما اش؟ هما 0 0. المهم كتذكير، le point I، les coordonnées ديالو هما 1 0، و J هما اش؟ هما 0 1. نقدروا نحتاجوهم في شي حاجه. Donc نعوض ليا M O. Alors غتلقى بان la vecteur O j كيساوي لي alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur O A plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur O B plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur H fois la vecteur OH OC. مزيان. Alors نفس القضيه، شوف معايا، شوف بالنسبة للناس، المهم هذه غنخليها لكم نتوما، donc على حسب كل واحد، كاين اللي معكاز، كاين اللي زعما كيبغي يقلب، كاين اللي هادي، كاين اللي هادي، كاين اللي هادي. المهم هذه غنخليها لكم تخرجوا عليا راسكم، صافي، حيت déjà كنت درتها، غيجي غير الفيديو طويل. donc نفس القضيه، شوف، غتزادنا حاجة وحده، غتزادنا غير هادي، غادي نقسمها ل alpha plus bêta plus gamma. نفس القضيه، alpha plus bêta plus gamma، مثلا نفس الشيء، alpha plus bêta plus gamma. وغادي ناخذ alpha fois x a plus ناخذ هنايا bêta fois x a، عفوا، y a plus gamma fois اش. donc déjà انا عندي، عفوا، انا خاص تكون، عفوا، انا خاص تكون x b، ما ديوش عليا الشباب، plus gamma fois x اش، x c. هنا donc نفس القضيه، alpha fois y a plus bêta fois y b plus gamma fois y اش، y c، حيتاش déjà a les coordonnées ديال x a y a، b les coordonnées ديال x b y b، و c les coordonnées ديال x c y اش، y c. Donc بكل بساطه، donc العلاقة راه هي اللي كاينه تماك. ثاني حاجه، عندنا les propriétés، نفس les propriétés اللي كاينين هما اللي كناش، هما اللي كنا اللي كاينين في ديك deux points، هما اللي غادي نعاودو نناقشوهم في 3 points. Alors لاحظ معايا هنايا نفس النقطة الاولى اللي كنا شفناها. Alors لاحظ معايا، قال لك le barycentre d'un système pondéré de 3 points ne varie pas si on multiplie les points par le même nombre non nul. Alors إلا عندك G هو le barycentre ديال A alpha، B bêta، C gamma. Alors soit K différent à 0. Alors هذاك G نيت نفسه هو le barycentre ديال A K alpha، B K bêta، C K gamma. Donc غير باش نسيرو شويه، donc شكون هي هادي؟ هادي اللي هي الفا او لا K fois alpha fois la vecteur a G plus K fois bêta fois la vecteur b G plus K fois gamma fois la vecteur اش، fois la vecteur c G qui est égal، qui est égal vecteur nul. Factorise K. Alors غتولي K facteur هادشي كامل، غنحيد لنا K وحيدت لنا K، ومن وراء قسم عليها déjà K différent à zéro، على قول ان alpha fois la vecteur a G plus bêta fois la vecteur b G plus gamma fois la vecteur c G qui est égal à vecteur اش، vecteur nul. D'où G راه هو le barycentre ديال le point A alpha. نفس القضيه، donc هذه كتعاوني فاش؟ كتعاوني في الرسم. وهذه اش؟ وهذه C اش، C gamma. Donc على ذكر الرسم، اش تقول لي دابا؟ انا وليت عارف كيفاش نرسم barycentre ديال deux points pondérés، ولكن 3 points pondérés كيفاش ندير ليها؟ Alors هي الفقرة اللي غنشوفو دابا. Alors الشباب، حاولوا انكم تركزوا معايا. Donc هنا عندنا la propriété d'associativité. Donc حاولوا تركزوا معايا مزيان في هاد القضية هادي. قال لك si G هو le barycentre ديال 3 points pondérés A alpha، B bêta، C gamma avec alpha plus bêta différent de 0. دابا نشوفوا هاد الشرط هذا علاش. Alors لاحظ معايا، et G prime هو barycentre ديال deux points pondérés. بطبيعة الحال باش نتكلم على ال barycentre ديال deux points pondérés، خاص يكون عندك alpha plus هاد بيتا هادي مالها؟ خاص تكون différent à zéro، هو الشرط اللي كتبتو لكم هنايا. Donc هنا هادو بعدا خاص يكون ضروري. Alors هاد G هذا راه هو le barycentre ديال donc هاد deux points pondérés، جمعناهم في point وحده اللي هي ال barycentre ديالها. Donc هي G prime، بطبيعة الحال le poids ديالها غيكون هو la somme ديالها. Donc هادشي اش قلنا، différent à zéro. وهنايا اش؟ C gamma. دابا لاحظ معايا، الا قلت لك par exemple construire واحد le point G tel que G هو اش؟ هو le barycentre de points، مثلا ناخد A واحد و B واحد و C deux par exemple، صافي. Alors انا déjà قبل، لاحظ معايا. Alors, on a G هو le barycentre ديال 3 points pondérés. Alors, quel que soit M, M appartient au plan, لقيت بلي ان la vecteur MG qui est égal à alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur MA plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur MB plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur MC. Alors, هادي quel que soit M appartient le plan ديالي. Alors, si إلا خدينا par exemple M هي A، مثلا اش قالت لي؟ باغي ناخذ M هي A. Alors شنو غنلقى؟ غنلقى بان la vecteur AG qui est égal à, alors بعدا لاحظ معايا، انا فاش نبغي نعوض M ب A، انا تلقى لي la vecteur AA، donc غيمشي ليا la vecteur nulle. لاحظتيها ولا لا؟ Donc كتبقى ليا هنايا، اش غتبقى ليا؟ Bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur M B plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois la vecteur AC. بطبيعة الحال، عفوا، انا راه خاص تكون A fois la vecteur AB. بطبيعة الحال تقدروا تطبقوا نفس الشيء بالنسبة إلا كان M qui est égal à B، إلا كان M qui est égal à C. Pour M qui est égal à B، هاد la vecteur BB غيمشي ليا la vecteur nulle، و pour M qui est égal à C، donc هاد la vecteur CC غيمشي ليا la vecteur nulle. لاحظتها ولا لا؟ Alors الا كنت باغي نطبق هاد القضيه، الا كنت باغي نطبقها هنايا، alors اش؟ Alors غنلقى بلي ان، donc الا جينا نشوفو، غنلقى بلي ان la vecteur AG، شكون هو la vecteur AG؟ Donc شكون هو هنايا bêta؟ Bêta هي واحد، ياك؟ Alors هي 1 sur la somme ديال les points اللي عندي، 1 plus 1 هي 2، 2 plus 2 هي اش؟ هي 4، fois la vecteur AB plus gamma. Gamma شحال هي؟ Gamma هي 2. Alors 2 sur 4 fois la vecteur AC. بطبيعة الحال 2 sur 4 اللي هي شحال؟ اللي هي 1 sur 2. كتبوها بحال ما هكايا، donc هي 1 sur 2. Alors الشباب، الا قلت لكم رسموا لي هاد le point G فين غادي تجي؟ Alors par exemple غادي ناخذ A هي هادي، غناخذ B هي هادي. Par exemple غادي ناخذ اش؟ غادي ناخذ AC مثلا هي هادي، صافي. Alors لاحظ معايا، 1 sur 3 او لا عفوا 1 sur 4 fois la vecteur AB. Alors شنو غندير؟ غنشد la vecteur ديالي AB، غنقسمو على شحال؟ غنقسمو على 4. Donc تقريبا بحال ما هكا الشباب، تقريبا بحال ما هكايا. غادي نشد la vecteur AC، نقسمو على شحال؟ نقسمو على جوج. Donc هو هذا هي ال milieu ديالو، ياك؟ Donc لاحظ معايا، انا غادي ناخذ 1 sur 4. Alors هنا بالضبط، هنا فين تكون عندي 1 sur 4 fois la vecteur AB، وهنا بالضبط فين غادي نلقى 1 sur 2 fois la vecteur AC. Donc لاحظ معايا كيفاش غادي نرسم le point G. بطبيعة الحال غادي نشد البيركار وغادي ناخذ نفس la barre اللي كاين هنايا، غادي نجي هنا نحط الابره ديالي وغندير اش؟ وغندير واحد الخط بحال ما هكا، تقريبا بحال ما هكا. وغادي نجي هنايا ناخذ نفس la barre من A حتى هاد le point هادي، غادي نجي هنايا وغندير واحد الخط بحال ما هكا داير. Alors تقريبا غادي تجيني هي هادي. Alors حنا هادشي راه عارفين ان الا شديت هاد la vecteur هذا وزدت عليه هاد la vecteur هذا، غيخرج لي واحد la vecteur كاين هنا. لاحظتيها ولا لا؟ باش يعطيني واحد اش؟ واحد parallélogramme. Alors غادي بالضبط هادي هي G. لاحظتيها ولا لا؟ وبالتالي donc هذا، donc هذا واحد parallélogramme بحال ما هكا، مزيان. Alors دابا كاينه الطريقة هادي donc اللي كتعاوني. دابا غنشوفوا هاد القضية واللي هي اللي كتعاوني بزاف الصراحه، حيتاش نقدروا نستعملوها حتى في 4 points، 6 points، 10 points، فهمتي؟ نقدر نستعملها على بزاف ديال النقاط. Alors دابا لاحظ معايا، دابا حنا متفقين. شوف، غتقول لي بجليل، واش بالضرورة انني خصني نخدم بهاد deux points هادي؟ غنقول لك لا، نقدر نخدم le point A مع le point B، نقدر نخدم B مع C، نقدر نخدم A مع C. الشرط الوحيد اللي خاص يكون عندي هو انه la somme ديال les points ديالهم خصهم يكونوا اش؟ خصهم يكونوا différents zéro. دابا تخيل معايا مثلا، بيني وبينك، الا قلت لك عندي G هو ال barycentre ديال 4 points. Pondéré. مثلا عندي le point A alpha، عندي الثانية B bêta، عندي C gamma، وعندي D. ناخذ مثلا شي symbole، ناخذ مثلا nu. Donc تقريبا بحال هكا كتكون، صافي. هذا symbole وصافي بلا ما. Alors لاحظ معايا، وعندي par exemple et on a اش عندي واحد H، واحد le point H هو ال barycentre ديال هاد deux points هادي A alpha، B bêta، tel que. Donc باش نتكلم على ال barycentre ديال هاد deux points هادي، بطبيعة الحال خاص يكون عندي alpha، tel que alpha plus bêta خاص تكون différente à zéro. وغناخد واحد le point H prime هي ال barycentre ديال هاد deux points اللي باقي ليا، donc اللي هي C gamma و D nu. باش نتكلمو عاوتاني على ال barycentre ديال deux points هنايا pondérés، خاصهم يكونوا اش؟ خاصهم يكونوا alpha plus nu، خاصهم يكونوا اش؟ خاصهم يكونوا différents à zéro. Alors شنو غادي نلقى؟ Alors هاديك G، شكون هي G؟ راه هي ال barycentre ديال اش؟ ديال باش ما نقول هاد 4 points pondérés، غادي يوليو عندي غير هاد deux هادي. Donc اللي هو هنايا H، le point ديال اللي هو alpha plus bêta، le point الثاني اللي اش؟ اللي هي H prime، le point ديال اللي هو اش؟ Le point ديالها اللي هو tout simplement اللي هو gamma plus اش؟ Plus nu. مثلا par exemple تخيل معايا ان عندك 6 points pondérés. Alors غنجمع جوج مع جوج مع جوج، يبقاو ليا 3. عاوتاني نعاود نجمع، يبقاو ليا اش؟ يبقاو ليا جوج. عندك مثلا 10، 4 points، مثلا 4 points، الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه، الثامنه، التاسعه، 10. واخا هو كاع ما غادي يوصل ماك هادشي كامل، ولكن غير باش نوسعو التفكير ديالنا وصافي. Alors شوف، غادي نجمع هادي في وحده. شوف، بطبيعة الحال باش نجمعهم هادي كاملة في بحال شكلنا كيف كندير فاش كناخذ واحد deux points وحده، كناخذ غير barycentre ديال deux points هادي، خاص شرط واحد انه نجمع le point ديالهم يكون différent à zéro. نفس الشيء نعاود نجمع هادي بجوج هادو، وهاد جوج، وهاد جوج، وهاد جوج. عاوتاني نعاود نجمع هادو ونجمع هادو وتبقى لي دي بوحده. عاد نجمع عاوتاني هادي مع هادي وتبقى لي هادي، وبالتالي غادي يولي عندي فقط barycentre ديال اش؟ ديال deux points فقط. Donc من 10، من 10 points ولينا كنتكلموا على اش؟ على deux points. وهادشي كامل بفضل هاد la propriété ديال اش؟ Propriété d'associativité، اللي كتقول لك بكل بساطة انه الا عندك G barycentre ديال 3 points pondérés، donc الشرط الوحيد اللي خاص يكون عندي ان alpha plus bêta différent à zéro، باش كناخذ واحد le point G prime هي ال barycentre ديال deux points pondérés، وبالتالي بلاصة ملي كيولي عندي 3 points كيولي عندي اش؟ كيولي عندي غير deux points. Alors باش نفهمو هادشي اكثر، لاحظ معايا، تقريبا باقي جوج نقاط وغادي نساليو مع 3 points و 4 points. خلاص، راه غنزربو عليها حتى هي. دابا تكلمنا دابا على propriété d'associativité الا كان عندي 4 points. شوف معايا دابا، الا قلت لك مثلا عندك G ولا barycentre ديال 3 points pondérés A، A1، B1، C2. Alors لاحظ معايا، الا عندي واحد G prime هو ال barycentre، دابا باش نستعمل هاد la propriété هادي، ناخذ G prime هي ال barycentre ديال deux points pondérés، alors اللي هي A1 اش؟ B1. Alors اش كنلاحظوا؟ ان A B عندهم اش؟ عندهم même point. Donc بكل بساطة الا خديت مثلا واحد segment مثلا AB، فراه G prime فين غادي يكون؟ غادي يكون في ال milieu. Donc تقريبا غيكون هنا، تقريبا غادي يكون اش؟ Donc G prime غادي يكون هنا. Donc اش؟ Donc G كاين في ال milieu du segment AB. Alors اش؟ Alors نكتبها هنايا تحت، نكتبها هنايا alors، اولا نكتبها غير هنايا. هذيك G غتولي مكتوبة على شكل اش؟ مكتوبة على شكل barycentre ديال le point G prime. Le point ديال شكون هو؟ هي 1 plus 1. اللي هي 2، ياك؟ و le point الثاني واللي اش؟ واللي هي C 2. مزيان. Alors عاوتاني اشنو كنلاحظ؟ ان هاد le point G prime و C عندهم même point، donc G فين غتكون؟ غتكون في ال milieu ديالهم. مزيان. Alors par exemple الا خدينا حنا مثلا هي par exemple، donc اش ناخدو؟ مثلا C، لاحظتها ولا؟ Alors فهاديك G غتكون اش؟ غتكون هي ال milieu ديالها. لاحظتها ولا لا؟ غتكون اش؟ غتكون هي ال milieu تقريبا هي هادي. Donc هنا فين غتكون عندي G هي milieu de segment اش؟ G prime C. Donc هنا فين غتكون عندي اش؟ هنا فين غتكون عندي le point G. بطبيعة الحال فراه الى خديت عاوتاني هاد la vecteur AC بحال هكا وقيت غادي نيشان، فغادي نلاحظ اش؟ غادي نلاحظ ان هاد le point G غتكون نفسها نفس اللي رسمت قبيل اللي هي هادي. Donc غتكون اش؟ غتكون هي هادي نفس. صافي. Alors دابا ناخدو مثال واحد اخر باش تفهموا هاد القضيه اكثر. الشباب، دابا غادي نشوفو واحد القضيه. Donc الا قلت لك le point G اللي مكتوب على شكل barycentre هاد 3 points pondérés A1، B1، C1 par exemple. Alors اش قلت لك؟ Construire le point G tel que هاد القضيه هادي. Alors soit، donc غادي نجمع هاد الجوج هادو، donc soit G prime هي ال barycentre ديال le point A1 B اش B1. مزيان. Alors اش الشباب؟ فراه بكل بساطه بما ان هاد deux points A B عندهم même point، alors G فين تكون؟ G prime غتكون هي milieu de segment AB. Donc par exemple الا خديت واحد segment هي هادي، donc سميناها segment AB، donc فين غتجيني داك le point G prime؟ تقريبا هي اش؟ هي ال milieu ديالها تقريبا اش؟ تقريبا هي هادي، وبالتالي G هي milieu de segment AB. مزيان. Alors اش؟ Alors هاديك G غتولي عندي هي ال barycentre، donc هادي كامله هي اش؟ هي le point G، donc le point ديالها اللي هو اش؟ اللي هو 2، وهنا عندك C 1. Donc rappel على السريع، لاحظ معايا دابا الا عندنا واحد G هي اش؟ هي ال barycentre de point A alpha B اش B bêta. Alors كنا كنقولو نيشان ان la vecteur AG هي اش؟ هي bêta sur alpha plus bêta fois la vecteur اش؟ Fois la vecteur AB. Donc هادي كنا مونطرينا على alors ou bien donc اش؟ لاحظ معايا، donc la vecteur AG donc هي اش؟ Donc بحال الا قلنا A راه هي G prime و B اش؟ و B C، donc غتكون la vecteur G prime G شكون هو هذا؟ Donc اللي هي bêta، donc اللي هي le point ديال le point C، donc اللي هي 1 sur la somme ديال هاد الجوج هادو، donc اللي هي 3 fois اش؟ Donc هي G اش؟ G prime C. مزيان. Alors لاحظ معايا هنا اشنو غادي ندير. Donc بكل بساطه غادي نرسم واحد la vecteur GC وغادي نقسمو على شحال؟ نقسمو على شحال؟ على 3. Donc par exemple مثلا غادي ناخد la vecteur GC مثلا هو هذا، بحال la vecteur GC par exemple يكون اش؟ يكون مثلا هو هذا. Donc انا فين عندي C، ياك؟ غادي نقسمو على 3، donc تقريبا واحد، جوج. Alors اش؟ انا عندي 1 sur 3، هاد واحد positif، donc غادي نبدا من la vecteur G prime C، donc تقريبا G غتكون هنايا، donc 1 sur 3، donc G اش؟ Donc G غادي تكون اش؟ غتكون في هاد le point هادي. Alors انا واحد القضيه اش غادي نلاحظوا الدراري؟ هو انه الا كملنا الرسم ديال ال triangle ديالنا ABC ABC، فراش؟ فراه هاد le point هادي. راه ما غريباش علينا هاد le point ما غريباش علينا الدراري، هاد le point ما غريباش علينا. Donc الى لاحظ معايا، donc هاد النقطة هادي عندها واحد السمية في الرياضيات، سميتها هادي كتسمىاش؟ كتسمى G H est centre de H de gravité. Donc كتسمى لنا G، كتسمى لنا مركز اش؟ مركز الثقل. Donc مركز عفوا، donc G هي مركز اش؟ مركز الثقل. Donc G في الحالة هي centre de H de gravité. Donc لاحظ معايا، إلا عندي واحد G هي barycentre، donc نقدروا نشوفوها حتى هنايا. Donc هادي راه خديتها من هنايا نيت، donc باش نشرح لكم عاد ندوزو نقراو. Donc نفس الشيء، اي حاجة غنقراها هنايا غتبان لكم هنا، صافي. Alors هنايا باش نمشيو مزيان باش ما نتلفو والو، لاحظ معايا. قال لك cas particulier، قال لك si les points alpha، bêta et gamma sont égaux، بحال شكل هنايا. Donc soit واحد واحد واحد، اولا مثلا خذ اي رقم كيف ما كان، خذ نتايا K K K، فهمتيني، avec K différent à zéro. Donc قسمها لي، غنرجعو لهاد ال K هذا، حيت déjà راه ال barycentre ديال 3 points pondérés A alpha fois K، او A alpha، B bêta، C gamma، راه بحال الا قلت لك يعني نفسها barycentre ديالاش. Donc ضربت لنا هاد الفا في K، bêta في K و C في K، هادي راه كنا درنا démonstration ديالها. Donc قال لك si les points alpha، bêta et gamma sont égaux، ياك، le barycentre de système 3 points pondérés A alpha B bêta، عفوا، A alpha B alpha C alpha s'appelle le centre de gravité de triangle ABC. Donc الا كانوا كيتساواو في هذه الحاله، ال triangle ديالك ABC هاد اش كتسمى؟ S'appelle le centre de gravité. Donc مركز اش؟ مركز الثقل. مزيان. عندنا اخر حاجه غنتكلموا عليها واللي هي barycentre de 4 points pondérés. دابا عندنا barycentre de 4 points pondérés، قال لك soit، donc نفس الشيء sigma، donc عطينا A alpha، B bêta، C gamma، D. Donc شوف معايا، انا غادي نخدم ب nu، صافي. غادي ناخد point D، le point ديالو هو اش؟ هو هاد ال symbole اللي كيتقرا nu، صافي. Donc un système pondéré tel que، donc نفس القضيه، alpha plus bêta plus gamma plus nu différent à zéro. قال لك il existe un seul point G qui vérifie donc alpha fois la vecteur GA plus bêta fois la vecteur GB plus gamma fois la vecteur GC plus nu fois vecteur GC qui est égal à la vecteur nul. Et si G هو le barycentre ديال دوك 4 points et M est un point quelconque، donc quel que soit M، alors donc نفس اش؟ نفس الشيء. Donc نفس الشيء. Donc حتى هنا غادي نلقى بلي ان، donc شوف، غنلقى بان la vecteur MG، donc عندي واحد le point A، عفوا، عندي واحد le point A، le poids ديالها هو alpha، le point B، le poids ديالها هو bêta، le point C، le poids ديالها هو غاما، و le point D، ياك، le poids ديالها اش هو؟ Donc اش؟ Donc هو nu. Alors تقدروا ديروا بنفس الطريقه باش تمونطرو بان la vecteur MG، donc les alpha sur alpha plus bêta plus gamma plus nu fois la vecteur H fois la vecteur MA plus، ندوز دابا الثانيه، bêta sur alpha plus bêta plus gamma plus nu fois la vecteur MB plus، عاوتاني ندوز دابا الثالثه، gamma sur alpha plus bêta plus gamma plus nu fois la vecteur MH MC plus nu sur alpha plus bêta plus gamma plus nu fois la vecteur H fois la vecteur MD. Donc غادي ناخد grand D، صافي. Donc نفس القضيه تقدروا ديروا باش تمونطريو شي حاجه اللي بسيطه. Donc soit نفس القضيه، عطينا les coordonnées de point A، les coordonnées de point B، les coordonnées de point C، نفس الشيء بالنسبه ل D، ياك. Et si G هو le barycentre ديال 4 points pondérés، alors donc نفس القضيه. بالنسبة les coordonnées، donc الا كان عندك 4 points pondérés، فرانا عندك x j، هنا عندنا y j. وشنو كنا قلنا؟ ان ديما كنقسمو على ياش؟ على la somme ديال دوك les poids اللي عندي تماك. Alors في الحالة تكون هي alpha plus bêta plus gamma plus nu. درنا نفس الشيء، alpha plus bêta plus gamma plus nu. Alors غادي اللي هي alpha fois y a plus bêta fois y b plus gamma fois y c plus nu fois y c. نفس الشيء، غتكون عندك alpha fois x a plus bêta fois x b plus gamma fois x c plus nu fois اش؟ Fois x d. مزيان. انا خاص تكون اش؟ انا خاص تكون y d. Donc الشباب، donc نفس القضية كتعاود. الى مثلا عطاك شحال les coordonnées de point A B C D وعطاك les poids ديالهم، donc راه غير مسالة تعويض وصافي، شي حاجه اللي بسيطة الدراري. Donc نفس القضيه، قال لك l'opération d'un système pondéré de 4 points ne varie pas si on multiplie les poids par le même nombre. Donc تاني نفس القضيه. Donc الى عندنا J واش هو barycentre ديال A alpha B bêta C gamma D nu، alors هاد الجهة ديالي نفسو، alors راه كيساوي ليا donc soit واحد ال k différent à zéro. Alors هذا راه نيت نفسو هو ال barycentre ديال A k alpha B k bêta C k gamma وهنايا D k nu. صافي. Donc نفس الشيء، تقدروا تموضعوا على راسكم. Donc هذه اللي هي alpha fois k voilà vecteur a j plus كذا كذا، factorise بواحد k، قسم عليه déjà différent à zéro، غترجع لهادي، وبالتالي انت مونطريت عليها. اخر حاجه، قال لك si J هو ال barycentre ديال 4 points pondérés avec، donc نفس القضيه، هاد J déjà فايت شارحها لكم، اللي هي propriété d'associativité. Donc بكل بساطة عندنا 4 points، donc غادي يولي عندي اش؟ غادي يولي barycentre على شكل deux points pondérés، وبالتالي هاد القضية ساهله باش انني نرسم ديك le point ديالي. Alors الدراري، هنا نكون وصلنا نهاية ديال الفيديو ديالنا. Donc شرحت لكم ال cours كامل، barycentre 2 points pondérés، 3 points pondérés، 4 points pondérés. خاصني حاجة وحده واللي هي l'ensemble des points qui vérifie مثلا soit médiatrice ولا مثلا cercle، شي حاجة بحال ما هكايا. هذه ان شاء الله غنخليوها حتى الفقرة ديال التمارين، صافي، باش ان شاء الله نشرحها لكم مزيان. Alors هادشي اللي كاين. ندوزو دابا التمارين ديالنا. المهم كنصيحه قبل ما غنسالي هذا الفيديو هذا، donc الى تفرجتي في الفيديو وفهمتي، حاول ضروري دوز للتمارين، صافي، باش تحاول ان شاء الله الدرس تسالي معاه. Alors هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم الشباب.